اصحابي الجميلين، خلينا نبدا هاللعبة. احنا شفنا الاعلان عنها اعتقد في حدث من الاحداث السابقة، مش عارف PlayStation Showcase او ما بعرف. انا بحب هذه الالعاب، هذه الالعاب بتذكرني بجاكي شان وجيت لي ولعبه جاكي شان القديمة، ويعني شغل عرفتوا كيف؟ المهم حسب ما شفت تقييماتها الاولية عالية وهي صعبة، يعني في حدا مقارنها بصعوبة العاب Souls، فانا متحمس وقلقان. Let's begin new game. طبعا انا جربتها او شغلتها للتجربه عشان اتاكد انه وضعها تمام. الله يستر، بس اهم اشي ما يكون في lag، ما يكون في اشي. والله احكوا لي. انا حسب ما شايف من طرف ال OBS لحد الان ماشي الحال. لما تموت في اللعبة بتكبر، بتذكر هذا الشيء صحيح. رح يعجز بسرعة اللي معي. قبل 8 سنوات في حدا بنطنط قاعد. okay رسومات ممتازة، يعني بدون ما اكمل هاي الرسومات انا بحبها. بتعرفوا لعبة Fear Effect على ال PlayStation 1؟ تقريبا نفس الرسومات ولكن طبعا اقوى. هاي هلا سنة وايش في؟ Hello hello L1. What was that? It was what's going on? حسان ريح. سنة انت شو بتعمل؟ صوابعينك هيا هور. Hold L2. ها شو يعني؟ Okay بوكساتو شلاليتو. What's going on? What's going on? Who are you? ايش بدي اعمل؟ Who's first? Move! Move! Get out of my way. Leave him to me. No! اكلنا شلاليتو بوكسات. كطالق. او اي. اخ. اي. ايش في؟ Okay. اوه يخرب بيتك. مجنون رسمي. اي صد صد. استنى بس نفهم، استنى بس نفهم. احلى creepy وك، شكرا على ال resubscribe for 3 months، 3 شهور. الله يسعدك يا احلى creepy. عليكم السلام، نورنا كريبو، يسعدك. Thank you so much. حسان تشان صار اسمي بدل جاكي تشان، حسان تشان. ت ت ت ت. لا بس اعتقد لسه بيلعبوا معنا قاعدين. لك بس شو هال tutorial اللي yeah okay that's nice. Tutorial من اولها خبط لزق. هلا والله. I thought you said they'd put up a fight. I'm barely breaking a sweat. حاسس الصوت واطي. ها في combos، combos bombos. اوه هاي بدها قعدة. استنى بس انا حاسس الصوت. Yeah حاسس الصوت واطي كان، صح؟ Yeah هيك ازبط. Don't be arrogant. Don't be so arrogant. كنش مغرور. كأنه هذا معي. يعني انا واللي معي هدول جايين في مهمة القضاء على هدول الناس، ليش؟ يي وك ليش بتخابط مخابطة وليه؟ انت لابس ستان، ليش بتلمع؟ انت بقدر. اوه هات نتعرف عليك. Okay كتير كشر، معك حق، لانك انت حاليا في مهمة اغتيال البقدونس والبوابة مكسرة وال graphics جميلة. R2 rush. Yes run ايثن. نفسي اربط شعره. خلص شعره هلا صار سحلول محلول مع المي والشتاء. لازم يعمل. Who the hell is that? Who the hell is حمص؟ Get him now! Hello، صديتك. اوه صدها. ايه انا بكبس كل الازرار قاعد صدقا. اوه ولا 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 وك، شو هالحركات؟ انت من وين جاي؟ انت خليفة بروسلي؟ انت ايه؟ R1. اوه okay، راح تستخدم البيئة بشكل حمص. انت خليفة جطلي؟ Yang! يانغ. How dare you set foot in here again? كيف تجرؤ أن تأتي هنا؟ Never have come back. Should I say something? It's been a while. Finish what I started. Nice to see you. It's been a while. Get him! ايش؟ Dodge. اوه اه dodge، climb. واو واو واو، انه صار حمص. اخ اي اي dodge. وين ال health تبعي؟ كأنه هوا. خبط راسه في الباب. اوه انتوا زدتوها برضه، زدتوها. شو L2؟ ليش ال L2 بتزيد؟ Double palm زي ال special؟ ايه ضحكت عليك يهبل. كسر ايده، سمعت الصوت؟ Okay حسام، ما بضلك، ما بتقدر تضلك كابس L1 زي الفلافل، بدك تستنى ليضرب عشان هو في parry. في parry انه لما في اللحظة اللي بيضرب فيها اعمل L1 بيعمل counter attack، فبترنح البقدونس، فبتقدر تعمل له ردة فعل counter attack. طلعت L2 هاي شغل specials؟ شراريت هون بالهبل، مش زي Resident Evil. Yes, this is amazing. ولك انت اسخب مني لما تمشي، انا هيك لما بمشي بخبط الدنيا. Okay حسان ركز، هاد بصد، هذا هيك، هذه ضربة خفيفة، ضربة ثقيلة. اوه سي سي سي، طلع طلع طلع، ايش عمل؟ وي شو صار؟ سرع، اسمع، طلع. هاي combos. اوه combos، الحركات. خلينا بس okay، crouch punch. Okay، snap kick، وكسرنا الفازة. ورا قدام مثلث. هودا هيدا. Okay palm بالكف يعني. Hold L1، hold L2. ايه ايه hold. اوه طلع ضلك كابس هيك. على فكرة انا بديش العب، انا انعجقت. Hold مربع، ها hold مثلث، عملناها هاي. ها okay نعرف الحركات قبل ما نخش في الحمص. مثلث ومربع، مربع ومثلث بسرعة. اوه بضربه بضربه لوجهه بلف. I mean انا انعجقت. Post parry عملناها انه بعد ما تصد، او بعد ما تصد مثلث ضل. Okay R2 post parry on hit enemy. ها invert throw، عملناها هاي واحنا بنزيحه من وجهنا. Post parry or on a hit enemy. Yes، اللي هو بتمسكه بتزيحه من خلقتك. Directional throw برضه post. على فكرة بعد ما تصد ضربة L1، بعد ما تصد ضربة العدو ب L1 تعمل parry، في كتير حركات ممكن تعملها. يا okay في كتير حركات. Okay صار برجع reverse الزلمة. This is amazing، انا انعجقت. بس على الله ايش اتذكر كل هالبلاوي. اوه Where is he? هو فين؟ ليه ما بتردوا ليه؟ اعمل save. Hey. Stop. أوه. Yang. Of course. يانج. You've gotten slow, Sifu. اوه، اسم اللعبة على اسم هذا الزلمة سيفو. You know why I'm here, don't you? انت بتعرف انا Step ليش هون. aside. زيح من وجهي. You were a mistake. انت كنت غلطة. اعتقد في اغنية زي هيك. I should never have taught you. كان المفروض ما اعلمك Now ولا you know ادربك. too much. انت حاليا بتعرف كتير قوي. هدول I جماعتك يا return يانج. here tonight. You've given me a second chance. برجعتك الليلة اعطتني فرصة تانية. This time I will do what I must. وحاليا حاعمل معك الواجب. يما creepy gifted sub. ال stamina الاصفر هذا اللي فوق. اي اكلنا حمص. انا تبهدلت. ال stamina بطيئة. What's going on? يا قميصك يا بنطلوناتك. اوه اللعبة مش سهلة. اللعبة مش سهلة ابدا. When I look into your eyes, I see nothing but a frightened, angry child. وو. إيه، ما استنى. Eyes شو يعني؟ شو فوق شو ك سيفو انحط بالسيفون وانفتح على. What is going on؟ قصة ال stamina هاي الصفرة اللي بتزيد شكل عاملة زي ال health، إذا زادت فوق الحد المطلوب ابصر شو بصير فيك، إنه بيموت. Show yourself. اظهر نفسك. او choose your character. دقيقة وك احلى creepy واحلى gifted sub يسعدك، شكرا احلى creepy 283 Grim Reaper وك يسعد الجميل على ال gifted sub. للأمانة انتو عسل، شكرا شكرا يا جميلين. اختر شخصيتك، ولد بنت. I'm a boy. كل ما تموت بتكبر بالعمر. Yes، كل ما تموت بتحلى وتصير احلى واحلى. Okay. بلا هبل. والله ضربوه بالساطور، بس ما لا تقوليش اللعبة فيها magic. معقول؟ Father. هذا الاشي كأنه حماه. okay كبر الصبي. انا كنت قبل شوي بتحكم بالشرير The Botanist. X ومربع. اضرب. عملتها عملتها. كل فجار. okay لسه ال tutorial شغال. tutorial tutorial تدريب. The fighter. Hold L1 ولورا avoid attack. Nice nice. Woo okay okay. Woo. يسعد بقدونس عمتك. على فكرة listen، هذه اللعبة أكيد في مقاتلين حقيقيين إجوا عملوا الحركات والأشياء. The artist الفنان. شو يعني؟ هاي الضربة هيك بتعمل؟ أخ بس لازم أكون كتير قريب. أوه كأنها هوا. وينك ولي؟ Woo! Woo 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 ولا كسر. Damn. يلعن. Oh, this game is not easy. وبعدين لاحظوا انه ما اخترناش صعوبة. The CEO المديرة التنفيذية. هش ولا كلمة. اوه اوه ولك عمهلك على الحجة، يخرب بيتك عمهلك على الحجة، الله لا يوفقك إلهي. دي دي بمقام جدتك، يخرب بيته تبهدلها. القائد the leader. او no، ليه مش عم بصد؟ هاي انا تبهدلت. اوه سيفو seafood. Holy chef نونس man. Listen، الوضع حمص. Yes سيفو. بس حنموت كتير شكلنا man. Listen، الوضع مش سهل. يعني قبل شوي احنا كنا متحكمين في الشرير اللي هذا بده يخلص عليه حاليا لانه قتل ابوه. بس مش عارف شو موضوع القلادة الغريبة اللي كانت معه. He's the one who cut my throat that night. He's the first on my list. هذا اللي قطع رقبتي هديك الليلة، هو أول واحد على قائمتي. He works for a gang as a botanist and never leaves that warehouse. بيشتغل ك اعتقد botanist معناها عالم نباتات I think. Start. Okay. شكلها شغل مراحل. ربط شعراته. Yes، ما هذا غير، هذا غير. Yeah. احنا حاليا في حوا. Hello؟ Block the entrance to the warehouse. Need to find another way inside. سكروا المدخل للمستودع، بدنا نلاقي طريق تاني. Anonymous، Anonymous. Oh, an anonymous gifter gifted 3 months. كيف يعني في حدا غير معروف اعطى gift sub لياسمين؟ هو Twitch فيه هيك؟ Twitch ممكن اللي بيعطي gifted sub انه ما يقول انه هو يعني فاعل خير؟ فاعل خير، شكرا من القلب. يما شو هذا الصوت؟ شكرا. لا لا، هو اسمه مش هيك. هلا هو عندي no. لا لا، شوف الشعار في التشات، بقول لك an anonymous gifter. يعني مش اسمه anonymous، لا فاعل خير. No listen. طب anonymous، اذا انت موجود ب user anonymous بالله اكتب لي comment، اكتب لي اشي على ال chat. No، اطلع على الاشعار في الشات، محطوط an anonymous gifter. مش عارف، بس كل التحية وكل الاحترام وكل الشكر. Lost. Nothing here for you. Thank you so much. I warned you, asshole. No. صار في health. هيه زاد ال health. Wow، كسر له اجره. ال health زاد لما عملت حمص. ها شايفين creepy؟ بقول لك حسان هذا انا، بس اخترت اختيار anonymous. شايفين؟ هذا creepy، كريبابو يسعده. شفتك على تويتر وانت بتقول لا لا هيك بدي اجي على هاي اللعبة. سيفو. Yes، هيك كتير زدتوها. لا بس انا لازم افوت هذه قائمة التدريب واشوف الحركات والاشياء. عمي لك شو هالمزبلة؟ طب في حركة في اها جاي احكي لسه. اوه شفت كيف اخذ شفت كيف اخذ. Nice، very nice. بدنا نخبطهم حاليا. استنى قبل ما تطلع برا اطلع لي الدرج. Look what we have. Only a fool would come here. No. يا ابن الغسيل. How'd you get in here? ده انت عنيف. ما هو حاليا في مرحلة انتقام، قتلوا له ابوه، قتلوه هو كمان، بس هو القلادة اللي معه هاي عيشته. Wow، احنا في رحلة انتقام زي افلام الاكشن تبع جيت لي وجاكي شان. Junkies. I don't think they'll be a problem. Junkies ما اظن رح يكونوا مشكلة. Junkies هدول المدمنين. Oh hello. هذا مخلص خالص. في خريطة. No wait، لا استنى. تب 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 تب. في المخرج تحت، بس خلينا نطلع فوق. بخ. Hey you! Hey you! اما انا شكلي اخذت اقوى سلاح في اللعبة. كله نازل بتخبط تخبيط. هاي. You looking to score? Stop him for fuck's sake! سنة اعمل لي. قرب قرب. هاي رهيبة. I can make it. Just need to run at it. أنا أستطيع أن أفعلها، ولكن يجب أن أستعجل و أوه I can make it. قصده هاي بقول لك بقدر اعملها بس لازم اركض. okay تسكرت الطريق. او R2 to rush. okay okay I'm sorry. يلا سونيك. Came to the wrong place, pal. Insane! يخرب بيت عمتك. no انكسر. اخ اخ في الرقبة هيك. عمي بدكوش تشوفوني وانا بحضر الافلام اللي زي هيك، افلام جاكي شان وجيت لي وهيك، طول الوقت اللي بعمل اوه بيو اي يخرب بيتك، احس حالي انا اللي بنضرب. والله. Purple mist شو يعني؟ The drug produced here it appeared a few years after the death of my father. هذا دواء او يا دواء ظهر بعد عدة سنوات من موت ابوي، and its use has increased dramatically throughout the city. واستخدامه زاد كتير في المدينة. انا مقهور اني مش عم بقدر اعمل zoom، ولا هو شكلي انا مش يا هيو عم بلم دلائل. هو قاعد يعني حسان ما بدك تضلك داعس، هه بدك تفتش الاماكن اللي بتروحها كمان. Open it! Open up! Too many people. اسمع كيف بقدر ارميها؟ Check this fucking ليش هيك صارت الكاميرا؟ Put that down. الكاميرا نار. ليش هيك صارت؟ اي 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 هس holy حفظ الكاميرا. اخذت ال achievement. هس بالغلط. هس هس اي شلاليت. هس Can't keep up. هس هس. Amazing. تحول الكاميرا كان بجنن. وك احلى يوسف 1999، شكرا على ال gifted sub يا جميل. والله يوني شكرا على ال gifted sub. وك يسعدهم الحلوين. Thank you so much. هيا. This is ايه اللعبة دمار. بس حاسس حالي رح اموت. انا في health، نص ال health ناقص، نص ال health كتبت له على الفنون. طب طب كيف بقدر ازيد ال health؟ لسه احنا بنقول يا الله اول مرحلة. على فكرة انا متأكد انها صعبة. حبيت الكاميرا كيف صارت، انه زي العاب ال platformer، زي صارت two two. That fuck calls me every 2 seconds. Hey! او بدنا نتقاتل؟ ازعجناك يا معلم. ال health بيزيد بس نقطة نقطة. عم باخذ experience كويس. ايه اعطيني شغلتي، شغلتي القشطات يا عمي شغلتي شغلتي القشطات والمماسح والتنظيف. اذا بدكم اجللكم الصحون والكاسات ما عنديش. دقيقة تطلع من الشباك. No. بدنا نعمل حفلة تنظيف. حملة تنظيف. انكسرت يا anyway. انت ليش داير ظهرك؟ حسان مش هو داير ظهره، الكاميرا. حسان شو هالمزبلة؟ تستاهلوا تاكلوا قتلة على هالمزبلة، يعني غسيل فوق ومزبلة تحت، يعني كيف صارت هاي؟ مهتم بنظافة اواعيك بس البيت لا. لك شو قصة الغسيل؟ شو قصة الغسيل؟ مجرمين وقتالين قتلة وسفاحين، بس لما يجي وقت الغسيل انتهى الموضوع. شغلوا غسالاتكم، جيبوا برسيل اريال واشتغل شغلك. انا برجع قاعد. اوه اكلنا هوا. Guys. اوه غشاش. اكلنا هوا. اوه ابعد ابعد ابعد. فيش health؟ لا فيش health. حسن حسن. This is your death counter. It increases by 1 with each death. عداد الموت بيزيد 1 مع كل موتة. ما هو ضربته كتير قوية بالأنبوبة. هذه كارما عمي. كنت أنا أضربهم بالأنابيب، صرت أنا اللي بنضرب في الأنابيب. شو give up؟ هه؟ بقدر آخذ، ما فهمت. Okay هذه للعصاية. طب محطوط لي unlock وتحتيها permanent unlock، يعني انك تفتحها او تفتحها للابد. شو يعني؟ بام بام. Life is your teacher. شكرا على ال achievement. هاي اشتريتها انا لانه شغل شلاليت واشي. Hold مربع to rise. كأنه في عندي عدد معين. When you rise your death counter is added to your age. لما ترجع عداد الموت بنضاف لعمرك. صرت 21 سنة. Really? You want some more? انت انت This is not easy يا فنونس. ايش في؟ انصرف. ايه العداد الموت صار 0. إيه عداد الموت صار 0، لاحظتوا نقص. يعني شو صار؟ لساتني بس لساتني 21. طب اذا انا في كل موتة بزيد سنة واحدة، يعني عن جد اللعبة صعبة، لانه متخيلين اكم موتة رح تموت لحتى تصير عجوز؟ The warehouse. I'm getting closer. شو هالفكرة؟ يعني رح اموت. هات نجرب نموت 50 موت نوصله 70 سنة. طب استنى شوي. اوه بدي اجرب الحركة اللي اشتريتها. Pick one reward. Age 21، max age to unlock 60، 40، 25. طب ليش حاطط لي الايج 40 60 25؟ انا بدي اياه يعيش فترة اطول. حاسس بديش اياه يفوت. بس حلو موضوع ال reward هذا، ممتاز. اعتقد ال health زاد عندي. ده صار قرد. Fuck you doing in here, pal? ولك اخ انت مركز على الرقبة. انا حاسسهم ال experience بتزيد كويس على فكرة، يعني احنا لسه في المرحلة الأولى ال experience بتزيد. تمام. ذبابة. أهلين. Shame I'll have to throw you back through it. ليش حواليك أشياء بتلمع أنت أو شاكرا؟ أنت لحالك. Avoid. ايوه يخرب عقل يا دب، تفو عليك نقصتني العمى بوجهك. في حركات مجنونة في اللعبة. مصاري bills bills bills. اخذنا كمان دليل. drug money، dirty money، no doubt blood money too. ما مال بطريقة غير شرعية. طب خذ لك كمشة حطها بجيبتك، ولا فيش جيبة؟ فيش. شايف مساوئ هالبلاطين؟ لو عندك جيبة كان حطيت لك قرشين هيك. اعوذ بالله، الله يبعدنا عن المال الحرام. يب يا الله يسرع عمتك. ولك تعملش هيك مرة تانية، يخرب بيتك فكرتك. Hi hello بخ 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 حزين. okay هذا فطيس حرام. انا بدي ازيد البار بزيادة، هذا تبع L2، اشوف اذا في حركات تانية. طلع ال health بيزيد بس لما تقتل ناس. مصاري. No baby. هه ولع، عصب عصب عصبوا الشباب. هي اوه انا عم باكل. ضرباتهم. okay okay سيبك هلا، ارجع عيش عيش. كبر الحزين. روح انصرف. طب عداد ال هلا انا عمري بيزيد، بضل زي ما هو لما بموت، بس ال counter الموت بينقص لما بفوز. هل معناته عندي عدد؟ عندي عدد موتات معينة يمكن بعدد حلقات القلادة. هلا القلادة فيها عدد معين من الحلقات، إذا لاحظتوا لما بعمل raise في واحدة من الدوائر هي اللي بتعيشني، فأعتقد عندي حد معين كأنه 5 أو 6، مش عارفة كم حلقة فيه. Yeah I think إنه هيك. بعد هيك إنه إذا بتموت شو اسمه كأنه بتعيد المرحلة. لا لا بس لازم تاخذ ايدي على الحركات والاشياء، ما ينفعش تضلك تكبس مربع ومثلث وتعلق عليهم. It's very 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 nice. With great difficulty. Keys can make things a lot easier. Don't even think about it, asshole. شكله ضربات اللي لما يكون عينيهم، قصدي اجريهم وايديهم بيولعوا نار، لما ايديهم واجريهم يولعوا نار كأنه اهرب. لا هي بالضبط. اخذت مفاتيح. Moving through the warehouse will be a lot easier. اخذنا مفاتيح. ضربتهم لما تكون مولعة نار تأثيرها قوي جدا عليه. Damn. استخدمنا مفاتيحه. اضرب واشرد. يا عم مش سهل man، الامانة الوضع مش سهل. كل موتة بواحد skills. لا هلا انت لما تموت بعطوك شجرة ال skills، اذا معك experience بتشتري عشان يعني نوعا ما تساعد حالك. بس اعتقد عدد الموتات مربوط بعدد الحلقات اللي في القلادة. اعتقد 6 او 7 كنا او 5. هلا لازم تبعد اذا هبوا ايديهم واجريهم، بس اعتقد انه اذا يعني اذا صديت صح ما بتتاثر، يعني ممكن تعملهم parry. رح نموت كثير عبال ما نفهم بالضبط الميكانيك. اللعبة لسه طازة وجديدة، بما انهم بقولوا بصعوبة Souls ف Almost there. Need to get through that door. فاكيد بدنا نموت كثير عبال ما نفهم شو بده يصير. We have a city to deliver to. Boss wants everything shipped out of here today. Move it! Move it! Oh my God. حلو انه لما تيجيهم من ورا انه على طول بعطوك ال finisher، لانه زي كانها stealth. موسيقى nice، موسيقى Japanese، Sekiro، I love it. You're sure about that? Kung Fu? Honestly, it مو انا كل ما بقتلهم بزيد ال health، فانا معني ازيد ال health. ال health بس بيزيد لما تقتل حدا منهم. Hey, this is private property. He has a weapon. نحن too many people. يا امي، طب بدي استنى. بس ما حدش فيكم يحمل سلاح. التصويب عمين؟ Nerves get the better of you? شيبس! عم بكبس غلط قاعد. حشرت حالي، I'm dead. ليش مش عم بعمل finisher؟ Any regrets now? Oh my فنونس. شيبس. مش هو هلا ال finisher بيزيد لانك بتقتله، هو لما تقتل الاشي، لما تقتل الزلمة او البنت. شايف؟ طلع ال health زاد. ال L2 عندي، ال L2 عندي بار واحد بس لسه، لانه مبتدئ هذا، مش زي اللي كنا متحكمين فيه باول اللعبة اللي هو الشرير. هذا كان 3 بار، فبيعمل حركات اكثر. Purple flower، هذه المادة، هاي الوردة اللي بيستخدموها في صناعة الدواء العجيب هذا، ال drug. هو مش دواء، مخدر، مخدرات. ياه هوا. Damn، اللعبة مش سهلة معنا. It's okay. اوه! Nobody gets through. Jar stays alone. مين فجار؟ Move aside. Step aside. I don't want to have to hurt you. مش حأذيك. You must be joking. أي شيء. Oh man. راح الدبدوب من الننوس. انا نوعا ما عم بلخبط في ال عم بلخبط شوي بالحركات. في حد وراي؟ No, he's dead. عم بلخبط شوي في ال هاي dodge اللي هي L2، قصدي R2، R2 dodge و L1 صد، ف بلخبط بيناتهم قاعد. هم هدول اساسيا تعمل dodge وتصد، ف بلخبط بيناتهم، بس I'm fine، ماشي الحال. L2 شو وضعها؟ والله L2 ما بتنقص كثير لما استخدم الحركة، البار الصغير هذا اللي تحت، عشان هيك معطيني بال skills عدة مهارات ل L2 و reward. okay هذه جميلة كثير، معطيني لل L2. خلص ما ضلش معي فلوس. انا مستمتع على الاخر، انا بعشق هاي الالعاب. yes، احلى جاكي شانو. اركض. شو رايكم باللعبة؟ ما بينفع تخلي ال dodge دائرة؟ بنفع، في انه تعدل الازرار في اليد في، بس انا ما عندي مشكلة اني اتعود، لانه الدائرة اطلع الدائرة بتاخذ سلاح. يعني انا ما عندي مشكلة مع الازرار ال default في اللعبة، لانه انا يعني عندي قناعة انه الازرار معمولة هيك في اللعبة، خلينا نقول اسهل اشي، او يعني هيك المقصود من اللعبة انه تنضغط ازرارها، عرفت كيف؟ فانا ما عندي مشكلة انه اتعود على الازرار، it's okay. اخذنا key card. yeah اللعبة رائعة، بس بديش العب. شخصية بتشبه سكيرو واللعبة بتشبه سكيرو. لا هي ما بتشبه سكيرو، بس انه الجو تبعها انه ياباني واشي. انا مستمتع man. Oh wait, this is amazing. Locked. Private room door locked. استنى investigate. مزرعة الورد البنفسجي اللي بيصنع منه المهدرات. مهدرات. What؟ اللعبة فيها magic بس نفهم. شنباتو يا ويلي. وو. ها. This is not easy. Woo! I'm dead for sure. What? 25 سنة صار بد في حركات بتنصدش. Hey! What? يا ليل طول شوية. You're gonna die. He's 28 years freaking old. طب ما في مثلا kill him kill him. No. زرع. What the hell. ما بدي العب، ما بديش العب. صرنا ماوكلي، ماوكلي فتى الادغال. لسه ال fight شغال. ماوكلي فتى الادغال، لسه ال fight شغال. This is هبل. ليه مش عم بيعمل parry؟ شو اللي طلعه هذا؟ ضرباته دمار شامل. ال damage زاد، ال health نقص. لحيته طولت، لحيته طولت الحزين. والله معك حق، I'm sorry. ولك طلع ال health. ال health بنقص بالهبل، ال health بنقص بالهبل. انا بحسس تحسيس ال health، يعني ضرباتي تحسيس بتحسس عليه، وهو بخ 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 بينقصني ترنشات ترنشات. قديش صار؟ مليون سنة. oh my، العمر كله يا بطل الضفادع. What the hell. اتصرف. لحيته طولت الزلمة، اقطع عمته. قال قضيت 8 سنوات وانا اجهز لهذا. جهز لايش؟ لحيتك طولت وشعرك طلع كيف صار الحزين. لازم لك حلاق ولا؟ يا ويلي عليك، هاي المرحلة الأولى. طب أنا للأمانة خايف عليك صرت. كبر الزلمة يا ويلي. What the hell? لا لا بس لازم نفهم بالضبط شو نعمل. Yeah. شيبس. وين skill tree؟ والله damn man. Damn damn. Damn. متمكن ايش؟ لسه بقول يا الله في اللعبة. تبهدلت.